جهال يندعون لك. الله يسلمك. 8 اشهر اركض على تعيين، ما حد الله يعيني. يعينك. لا، انت شوف بذراعك، شوف اليوم كل من بذراعه. اعتك شعيط ومعيط يتعين هيك ببلاش. لا، صح، الا صحيح. إي والله، وانا الله. حبيتك وانت مبين عليك مجتهد. المشتكى لله، وضعنا كلش صعب يا استاذ. الله يعينك. شو حبيبي. تسوي؟ سهلة سهلة. الحمد سهلة. لله والشكر على كل حال، رحمه ان شاء الله. الله ما بقى شيء، راح ان شاء الله تتعين وتعوض اهلك الله كلهم. يسلمك. سبع. والله قالوا لي عليك، قالوا ما جاك واحد خطيه وما تعين. شوف، انا متفائل بيك، باحه يعني باحه باللعبة طيحنا حظهم. اي، البارحة اي مال ريال برشلونه. اي، لعبه مصيريه. لعبنا بهم لعب. اي، شفت شلون الكف بدون خبن. طبعا طبعا، اللواعي بعد. بس للاسف للاسف خسرنا اثنين. لا لا استاذ، غلبنا اثنين، ما كملت الظاهر. لا، خسرنا اثنين. لا لا، غلبنا اثنين. ابني تعلم بالرياضه، خسرنا اثنين. غلبنا استاذ، الله يخليك. شلون غلبنا؟ احنا برشلونة اثنين وريال راحوا بالزلق. ليش انت لمن شجع؟ برشلونه. ايش عندك قاعد يمي؟ قم بس صحي. انت تشجع من؟ ريال، انا ريالي وللنخاع. انت ريال؟ إي طبعاً. انا اول ما شفته قلت ما تسوى نص ريال. هيك لا تتجاوز، فهمت؟ انت مو جماعة نيمار هذا ابو الاقمار؟ لا، لعد بنزيما ابو الاكزيما. اه. ايه. مو بيكا هذا، شوف شاكيرا تشحت على طول ترقص. انت استحت على طولك زلمه، ليش تجيب طار النسوان هنا؟ حرمه بشارب الخير. جماعة ميسي، انا ادري بك جماعة ميسي، هسه اقول لك امسي منها. احترم نفسك، تخسى، لا تحكي على ميسي. ارجوك، انا اتعاطف وياك وقرت عليك، راح اوقع لك. لا توقع. لا، أوقع لك. بارد توقيعك. دقيقه. حتى التعيين ما اريد اتعين. استخطيتك. انا على ابو التعيين. بيدي. انت هاي ام المعاملة ما اريدها. تحكي على ميسي وياك توصل ميسي. ابني. بس مثل فقير تحكي. مو مع الاسف عليك. وضعك صعب. لك اخ، انت ريال، امشي اطلع برا، وانا اعلمك الريايل. وليد. شلون تحكي على ميسي ولك؟ لا تحكي عليه. وليدي، وانت فقير وليدي. تحكي على ميسي ولك تزاهل العقد ماله ايش قد؟ ما اريد اتعين، انا على ابو التعيين، اذا صارت بي حكاية على ميسي مع الاسف ما اريد، ما اريد أتعين. وضعك صعب. بس تلقى بعضك، امشي ولي. لا وليدي. تحكي على ولك انت توصل من ميسي توصل. وليدي وليدي، دعوف. بس يحكي على ميسي، ليش يحكي عليه؟ بس- احكي عليه ولا تحكي.